السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبخير. اليوم راني جيتكم فيديو جديد، طريقة مسح الزجاج، اي زجاج عندكم في الدار. اليوم جبت لكم البنات تستعملوا اي منظف زجاج عندكم، هذا اللي يجي bleu، اي نوع تلقاوه اشروه. برك حبيت ننصحكم باللي تشرو المنشفة الخاصة بمسح الزجاج كيما هذه عندها مدة من اللي راهي عندي، قدمت شوية. اشرو المنشفه كيما هذه الخاصة بالزجاج، راح تساعدكم البنات باه تتحصلوا على زجاج نقي وبطريقة سهلة، كما نقولوا احنا ما تتعبوش، ما تضلوش تمسحوا وتعاودوا. شوف تبعوا معايا كيف كان هذا الزجاج، كيف نمسحوا كيف يولي. شوفوا البنات تمسحوا بالحرشه، كاينه فيها رطبه وجهه شوية رطبه وجهه شوية كما نقولوا حرشه، تمسحي بالحرشه. شوفي البنات، واي نوع منظف زجاج عندك البنات تشريه من برا. وهذه المنشفه البنات تجد لكم كي تستعملوا بها وتمسحوا بها كامل الزجاج اللي عندكم، كامل، تغسليها عادي، تشليها وتنشريها. شوفوا البنات يولي الزجاج بعد ما مسحتوه يولي يلمع. شوفوها، هذه كيف فيها انواع بزاف المنشفه الخاصة بالزجاج، والبنات تشد لكم مده طويلة ما تتعبيش. ومع المنظف الزجاج البنات يكونوا عندكم تتحصلي على نتيجة، وكما نقولوا تنقصي التعب عليك. هذا استعملت هذا منظف الزجاج، هو يجي bleu زرق كما راكم تشوفوا، كما وريت لكم المنشفه هذه تسهل عليكم باه تمسحوا الزجاج ويعطيكم نتيجة روعه، ويلمع، يخرج زجاج يلمع بلا ما تتعبوا، بلا ما كما نقولوا بلا ما تتعبي، بلا ما تكلفي روحك بزاف. وتشد لك هذه المنشفه، تشد مده طويلة انتي والاستحفاظ تاعك. هنا تاني راني مسحت بها. شوفوا البنات اي زجاج عندكم، تستعملوا هذه الطريقة راح يخرج يلمع روعه بدون تعب. شوفوا البنات صراحة نتيجة روعة. هنا حبيت نوري لكم هذا النوع تاع منظف الزجاج كما راكم تشوفوا، هذا ينظف ويلمع صح ينقي. وشوفوا هذه المنشفة البنات كيفاه تجي، هذه انا عندي مدة من شريتها قدمت. شوفوا كيفاه تجي، كاينة شوية حرشة، هذه حرشة، هذه اللي مسحت بها، تمسحت بالحرشه، وهذه الجهة تجي شوية رطبه، تمسح روعه البنات. المنظف الزجاج تلقاوه ما بين السعر تاعو ما بين 14 15 دينار جزائري، كل واحد وكيفاه يبيعو، ما يفوتش ال 20 دينار جزائري. المنشفه، تلقاها تاني ما 20 دينار جزائري، 20 هكاك، كل واحد وكيفاه يبيعها. نسيت ال prix تاعها شحال. تشد لك البنات مده طويلة، غير تشليها برك وتشليها وتنشريها، ومن بعد تعاودي كي تحبي تستعمليها تخرجيها. وان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، لا تنسوا الاشتراك في القناة، وشكرا.